ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين قناة ريان للدواجن، معايا مزارع ريان. النهارده هنتكلم عن مرض الكورونا وخاصيته بالدواجن، ونصائح مهمة جدا عن المرض. لأول مرة تشوفنا تدوس لايك وتدوس سبسكرايب وفعل الجرس عشان أي فيديو جديد يوصلك بسهولة إن شاء الله. ودي نصائح مهمة جدا لكل الناس اللي هي بتتعامل مع الدواجن وبتتعامل مع المزارع في ظل الظروف الصعبة اللي بتمر بيها واللي العالم كله بيمر بيه، اللي هو مرض الكورونا. عافانا الله وإياكم إن شاء الله. حتى أنا بسجل لكم وأنا في البيت، عشان طبعا ما ينفعش ناخد في الوقت ده، ولازم نلتزم بالقوانين اللي نصيحة عنها وزارة الصحة المصرية أو أي دولة أنت كنت فيها حسب وزارة الصحة. اي حد بيتعامل مع الدواجن يعني مش عايز اقول لك البس جوانت او حط ماسك، حتى الستات اللي هم بيربوا في البيوت والناس اللي بيتعاملوا مع المزارع والحاجات دي كلها، نصائح مهمه جدا. عاده يعني سواء في مرض كورونا او ما فيش وباء منتشر، لازم تكون ملتزم بالتعليمات دي، خصوصا وانت بتتعامل مع الدواجن لازم تتعامل بحذر جدا، خصوصا مع الدواجن الميته. لو انت في البيت وبتربي في البيت مثلا ومش قادر تجيبي جوانت او ماسك او كده، طبعا اول ما تيجي تتعاملي مع الدواجن عندك في البيت، الكلام ده لربات البيوت، طبعا المزارع هم عارفين يتعاملوا ازاي. لو انت مثلا بتتعاملي مع الدواجن وانت اول ما بتنزلي للاكل طبعا الصبح ولا اي حاجه، بعد ما تخلصي تغسلي ايديك جدا بالميه والصابونه وتخللي ايديك وضوافرك والحاجات دي كلها. يا ريت تغيري اللبس اللي انت كنت لابساه كمان، ونغسل ايدينا بالميه والصابون بالميه الدافيه خلال يعني نخلي الصابون على ايدينا مثلا 10 ثواني، نخليها 10 ثواني عشان كده الفيروس يموت من خلال الميه والصابون والميه الدافيه، وده كافي طبعا. او لو في مطهر عندك في البيت مفيش مشكله، ده اول بعد ما تخلصي معامله مع الدواجن. وكذلك المغرب لما تنزلي برضه نفس الحوار كده. اما الناس اللي بتتعامل مع المعامل والمزارع الدواجن، انصحهم ان هم يلبسوا جوانت ويلبسوا ماسك، حتى لو ما لبسوش في الايام العاديه. يهتموا جدا بغسيل ايديهم جدا قبل ما تخلص، يعني بعد ما تخلص كده تغسل ايديك كويس. وفي ناس مش بتهتم على فكره خالص وبتغسل ايديها بميه عادي، لا انا بقول لك في الظروف اللي احنا فيها دي اغسل ايديك كويس بالميه والصابون وبميه دافيه قبل ما تخلص وتخرج من المزرعه بتاعتك او من المكان اللي انت بتربي فيه البيوت، الناس اللي بتربي في البيوت. تمام. ويا ريت لو انت عايز تشتري دجاج بلاش دلوقتي في الوقت الحاضر، يعني انت عايز تشتري وتربي دلوقتي بلاش تشتري في الوقت لحد ما الازمه دي ان شاء الله تعدي ونعدي منها كلنا على خير. وكده تكون انتهت حلقتنا النهارده. ولو اول مره تشوفنا دوس لايك ودوس سبسكرايب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.